مساء الخير يا ارقى متابعين وزبائن ريحانة. تعالوا نشوفكم الموديلات الجديدة لبتوت الطرحات اللي وصلتنا. عندنا هذا الموديل الاول كارتير فيرزاج الليزري. تابعوا بقية الموديلات ان شاء الله يعجبنكم. جمال هالموديل اللي يحبون الفخامة باللبس، طرحه تجنن، قالبه وشغله فخم. زبائن الراقين. طبعا هنا عندنا موديلين، هذا الموديل الاول السنبله وهذا الموديل الثاني. انتم شنو اختياركم وشنو تحبون؟ كذلك من الموديلات الجديدة اللي وصلت، ان شاء الله يعجبكم. شوفوا لي هالموديل الراقي يا ذواقين، موديل ليرة وسنبله، شغل يجنن وراقي. تحياتي لكم. انا عندي هذا احلى موديل اجى بالبرم، الطرحة مالته ناعمة، اعتقد يلبسن 8 طلعن كلش حلوات. السعر مالتهن ان شاء الله يعجبكم. موديلين، هذا الموديل جديد وهذا الموديل فيرزاجي تم التكرار. وهسه تعالوا بدنا ناخذكم فره على الموديلات اكملها حتى لا يروح عليكم شيء. اي موديل يعجبكم تقدرون تاخذوا له screen وتدزونه على الخاص وتدللون. عندنا الصفحة الثانية بها حجز، اي استفسار واتساب كذلك. ان شاء الله يعجبكم. تحياتي لكم.